نشوف ولا يلا دي اوكي دي ار جاست جاذرينج بلانتس فروم ا فيري اتراكتيف بليس يا انا كان سي سب كده ده غير تيل كده بكاري وده ده تيتو بس يا زيا ولا زيا سمسارين تيل زين تراتو ده تو شو غورو سي دو قلت ولا علي لا هو غور جدا غتر ده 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 Yes, come on.